بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وهذه بعض أخبار الإمام الكبير مطرف بن عبد الله بن الشخير رحمة الله عليه ورضي عن أبيه. قال مطرف رحمه الله: عقول كل قوم على قدر زمانهم، عقول كل قوم على قدر زمانهم. ولهذا فإن السنين الخداعة التي تسبق الدجال تذهب فيها عقول كثير من الناس. وقال مطرف رحمه الله: احترسوا من الناس بسوء الظن. وقال رحمه الله: وكان كما تقدم مغبوطا في عقله. قال مطرف: كان الناس في الزمان الأول أفضلهم المسارع في الخير، وإن أفضل أهل زمانكم المبطئين. ومعنى ذلك كثرة انتشار الخير المخلوط بشبهات، فيحتاج إلى تأني، كما قال في الأثر الآخر: أتى على الناس زمان وأفضلهم المسارع، وإن أفضل أهل زمانكم هذا المتئدين، أي لاختلاط الخير بغيره. وهذا يشبه ما روي عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه أنه قال: أنتم في زمان من ترك عشر ما يعلم هلك، وسيأتي زمان من عمل بعشر ما يعلم رجونا له النجاة. وفي الزهد للإمام أحمد عن مطرف قال: لو وزن رجاء المؤمن وخوفه ما رجح أحدهما بصاحبه. وقال مطرف رحمه الله: ما أوتي عبد بعد الإيمان أفضل من العقل. وعن سليمان بن المغيرة قال: بلغنا عن مطرف أنه كان يقول: ما من الناس أحد إلا وهو أحمق فيما بينه وبين ربه عز وجل، ولكن الحمق بعضه أهون من بعض، أي لكثرة حقوق الله عز وجل وكثرة التفريط واليقين بأنك راجع إليه، ثم لا تحسن العمل. فما من أحد إلا وهو أحمق فيما بينه وبين ربه، لكن الحمق بعضه أهون من بعض. وقال مطرف رحمه الله: قصر علم ابن آدم به ليهنأه عيشه، أي لو عاش باليقين كله ما استطاع. وعن مطرف رحمه الله قال: لو علمت متى أجلي لخشيت على ذهاب عقلي، ولكن الله من على عباده ببعض الغفلة، لولا بعض الغفلة ما هنأوا بعيش ولا قامت بينهم الأسواق. قال مطرف: وجدت الغفلة التي يلقاها الله تعالى في قلوب الصديقين العاملين للآخرة من خلقه، وجدتها رحمة رحمهم بها، لو ألقى في قلوبهم الخوف على قدر معرفتهم به ما هناهم العيش. وقال مطرف: كان مما من الله به عز وجل على العباد أن جعل مع هذا اليقين بعض غفلة، ولو جعل معه الخشية لم ينتفعوا بشيء. وعن حميد بن هلال قال: أتى مطرف بن عبد الله الحرورية يدعونه إلى رأيهم، فقال: يا هؤلاء، إنه لو كانت لي نفسان تابعتكم بواحدة وأمسكت الأخرى، فإن كان الذي تقولون هدى أتبعتها بالأخرى، وإن كانت ضلالة هلكت نفس وبقيت لي نفس، ولكنها نفس واحدة وأنا أكره أن أغرر بها. وعن حميد قال: أتى مطرف بن عبد الله زمان بن الأشعث ناس يدعونه إلى قتال الحجاج، فلما أكثروا عليه قال: أرأيتم هذا الذي تدعوني إليه هل يزيد على أن يكون جهادا في سبيل الله؟ قالوا: لا. قال: فإني لا أخاطر بين هلكة أقع فيها وبين فضل أصيبه. وعن مطرف بن عبد الله قال: لو كانت لي نفسان قدمت إحداهما على الأخرى، فإن هجمت على خير أتبعتها صاحبتها، وإلا أمسكتهما، ولكن إنما هي نفس واحدة، لا أدري على ما تهجم خير أم شر، فالتؤده التؤده والأناه الأناه، ولو ذهب بعض الفضل مع بقاء رأس المال. وقال مطرف بن عبد الله بن الشخير: تعجبون أنتم ممن هلك، وأنا أعجب ممن نجا.
إن ابن آدم أول ما خلق من ضعف، وجعلت الدنيا شهوات، وأحضرت نفسه الشح، وابتلي بالسراء والضراء، فإن كانت سراء كان بلاء، وإن كانت ضراء كان بلاء، ثم وكل به عدو يراه من حيث لا يراه، فأنا أعجب من الناجي كيف نجا. ثم أقبل على القوم فقال: والله لو أن أحدكم طلب صيدا فجعل يرى الصيد من حيث لا يراه لأوشك أن يظفر به، وإن الشيطان يراكم وأنتم لا ترونه، كما قال تعالى: إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. وعن مطرف كان يقول: لو أن رجلا رأى صيدا والصيد لا يراه فختله ألم يوشك أن يأخذه؟ قالوا: بلى. قال: فإن الشيطان يرانا ونحن لا نراه وهو يصيب منا. وقال مطرف رحمه الله: إن أقبح الرغبة أن تعمل للدنيا بعمل الآخرة. وفي لفظ قال: إن أقبح ما طلبت به الدنيا عمل الآخرة. وعن مطرف بن عبد الله قال: إن الفتنة لا تجيء لتهدي، ولكنها تجيء حين تجيء لتقارع المؤمن عن دينه وعن نفسه. وكان مطرف رحمه الله من أخبر الناس بالفتن وأعلمهم بها لطول ملازمته للصحابة ولوفور عقله رحمة الله عليه، ولذلك لم ينج من البصرة إلا هو وابن سيرين لما خبطتهم فتنة ابن الأشعث. قال قتادة: كان مطرف إذا كانت الفتنة نهى عنها وهرب، وكان الحسن رحمة الله عليه ينهى عنها ولا يبرح، فيقول مطرف: ما أشبه الحسن إلا رجل يحذر الناس السيل ويقوم بطريق السيل. وعن ثابت البناني أن مطرف بن عبد الله قال: والله لقد لبثت في فتنة ابن الزبير 9 سنين ما أخبرت فيها بخبر ولا سألت فيها عن خبر، وهذا والله من وفور عقله وديانته. 9 سنين ما سأل عن خبر ولا أخبر بخبر حتى انجلت عمن انجلت عنه. وقال بشير بن عقبة ليزيد بن عبد الله أبو العلاء: ما كان مطرف يصنع إذا هاج في الناس الهيج؟ قال: كان يلزم قعر بيته لا يقرب لهم لا جمعة ولا جماعة حتى تنجلي عمن جلت. وعن مطرف قال: إن الفتنة إذا أقبلت تشبهت، وإذا أدبرت تبينت وعرفها كل أحد. وعن مطرف رحمة الله عليه قال: لا في قول الله تعالى: لا أقسم بيوم القيامة، فلما أتى على قوله: كلا لا وزر، قال: هو الجبل. إن الناس إذا فروا قالوا: عليكم بالوزر. يريد الله تبارك وتعالى لا ملجأ يومئذ ولا حصن يقيهم. وعن قتادة في قول الله تعالى: ويستغفرون للذين آمنوا، قال مطرف: وجدنا أنصح عباد الله لعباد الله الملائكة، فهم يستغفرون للذين آمنوا، ووجدنا أغش خلق الله لعباد الله الشيطان. وعن علي بن زيد قال: تلا مطرف هذه الآية: وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم، وإن ربك لشديد العقاب. قال: لو يعلم الناس قدر رحمة الله وعفو الله وتجاوز الله ومغفرة الله قرت أعينهم، ولو علم الناس قدر عقوبة الله ونقمة الله وبأس الله ونكال الله ما رقى لهم دمع ولا قرت أعينهم بشيء. وعن قتادة في قول الله تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. قال: كان مطرف يقول: هذه آية القراء، أي القراء الصادقين، يتلون كتاب الله ويقيمون الصلاة وينفقون ويعملون الخير يرجون تجارة لن تبور. وعن مطرف في قول الله تعالى عن الشيطان: وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. قال: إنما يخدع المؤمن إذا جيء من قبل الله أو حلف له بالله. قال لهما الخبيث: إني خلقت قبلكما وأنا أعلم منكما فاتبعاني أرشدكما، وحلف لهما فانخدعا. وعن مطرف بن الشخير
في قول الله تعالى إن أرضي واسعة قال رزقي واسع، وفي قول الله تبارك وتعالى فاطلع فرآه في سواء الجحيم قال والله لولا أنه عرف عليه ما عرفه لقد غيرت النار حبره وسبره، يعني حسنه وشكله. وعن عمرو بن السكن قال كنت عند سفيان بن عيينة رحمة الله عليه فقام إليه رجل من بغداد فقال يا أبا محمد أخبرني عن قول مطرف لا نوعافى فأشكر أحب إلي من أن أبتلى فأصبر، أهو أحب إليك أم قول أخيه أبي العلاء يزيد بن عبد الله اللهم رضيت لنفسي ما رضيت لي من بلاء أو من عافية؟ فسكت سفيان سكته ثم قال قول مطرف أحب إلي. قال الرجل كيف هذا وهذا يقول رضيت لنفسي ما رضي الله لي؟ قال سفيان إني قرأت القرآن فوجدت صفة سليمان عليه السلام مع العافية التي كان فيها نعم العبد إنه أواب، ووجدت صفة أيوب عليه السلام مع البلاء الذي كان فيه نعم العبد إنه أواب، فاستوت الصفتان، وهذا معافى وهذا مبتلى، والشكر قد قام مقام الصبر فاعتدلا، فكانت العافية مع الشكر أحب إلي من البلاء مع الصبر، وإذا ابتليت فاصبر. وعن قتادة رحمة الله عليه في قول الله تعالى إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور قال كان مطرف يقول نعم العبد الصبار الشكور إذا أعطي شكر وإذا ابتلي صبر. وفي التهجد لابن أبي الدنيا عن مطرف في قول الله تبارك وتعالى كانوا قليلا من الليل ما يهجعون قال لا ينتبهون من الليل إلا قاموا يصلون وذكروا الله. وفي لفظ قال قل ليلة تأتي عليهم لا يصلون فيها لله إما من أولها وإما من وسطها وإما من آخرها، فهذا معنى قليلا من الليل ما يهجعون، قليلا من الليل ما يهجعون. وعن مطرف في قول الله تعالى قليلا من الليل ما يهجعون قال كان لهم قليل من الليل ما يهجعون فيه كانوا يصلونه، فجعل ما نافية كانوا قليلا من الليل لا يهجعون أي ينامون أكثره ويقومون ما يقدرون عليه. وهذا تفسير حسن لهذه الآية. قال كان لهم قليل من الليل لا يهجعون فيه كانوا يصلونه. وقال مطرف رحمه الله اللهم تقبل مني صلاة يوم، اللهم تقبل مني صوم يوم، اللهم اكتب لي حسنة، ثم يقول إنما يتقبل الله من المتقين. وعن ثابت قال مطرف إني لا أستلقي من الليل على فراشي فأتدبر القرآن وأعرض عملي على عمل أهل الجنة فإذا أعمالهم شديدة كانوا قليلا من الليل ما يهجعون الذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما فلا أرى نفسي معهم. ثم أعرض نفسي على هذه الآية ما سلككم في سقر فأرى القوم مكذبين، فأمر بهذه الآية وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم، فأرجو أن أكون أنا وأنتم يا إخوتاه منهم. وقال مطرف رحمة الله عليه إذا دخلتم على المريض فإن استطعتم أن يدعو لكم فافعلوا فإنه قد حرك أي قد نبه لآخرته، وقد يحتمل أن حرك أي خفت ذنوبه، كما جاء في الحديث أن الحمى تذهب الذنوب كما يذهب الريح الورق، وهذا أحرى لقبول دعوته، كما في الأثر اغتنموا دعاء الحاج قبل أن يتلوث. فهذا معنى وهذا معنى. إذا دخلتم على المريض فإن استطعتم أن يدعو لكم فإنه قد حرك. وقال مطرف بن عبد الله صحبت عمران بن حسين رضي الله عنه فمات علينا يوم إلا أنشدنا فيه الشعر، وكان يقول إن في معاريض الكلام مندوحة عن الكذب،
ونظر مطرف بن عبد الله إلى المهلب ابن أبي صفرة، وكان أميرا وجيها عريض الجاه، وعليه حلة يسحبها ويمشي الخيلاء، فقال: يا أبا عبد الله، ما هذه المشية التي يبغضها الله ورسوله؟ قال: ما تعرفني؟ قال: بلى أعرفك، أولك نطفة مذرة، وآخرك جيفة قذرة، وحشوك فيما بين ذلك بول وعذرة، فالكبر لا يصلح منك ولا الخيلاء. وعن مطرف بن عبد الله قال: من صفى عمله صفى لسانه، ومن خلط في عمله خلط في لسانه. وقال مطرف: ناس هم الناس، وناس هم النسناس، وناس غمسوا في ماء الناس. قال: ذهب الناس وبقي النسناس. قيل: وما النسناس؟ قال: يشبهون الناس وليسوا بالناس، وقوم غمسوا في ماء الناس. وقال مطرف: إن العبد إذا استوت سريرته وعلانيته قال الله تبارك وتعالى: هذا عبدي حقا، هذا عبدي حقا. وقال مطرف في قول الله تعالى: وحصل ما في الصدور، قال: ليحصلن الله يوم القيامة الحساب بين الخلائق حتى يحصل ما في الصدور. وقال مطرف: من أحب أن يعلم ما له عند الله فلينظر ما لله عنده، من أحب أن يعلم ما له عند الله فلينظر ما لله عنده. وعن مطرف قال: لو وقفت بين الجنة والنار فقيل لي: أيما أحب إليك؟ أن أخيرك أيهما دارك أو تكون رمادا، أحببت أن أكون رمادا. وهذه أيضا قالها عثمان، قال: لو وقفت بين الجنة والنار فخيرت بين أن أصير رمادا أو أخير إلى أي الدارين أصير، اخترت أن أكون رمادا. وقال مطرف رحمه الله: عظموا جلال الله تعالى ولا تكذبوا في صغير الأمر ولا كبيره. حتى قال مطرف: لا تقولوا إن الله يقول، ولكن قولوا إن الله قال. قال: وأحدهم يكذب مرتين، إذا سئل: ما هذا؟ قال: لا شيء. لا شيء أليس بشيء. فعودوا أنفسكم الصدق في قليل الأمر وكثيره. رحمة الله عليه رحمة واسعة. نسأل الله أن ينفعنا بما سمعنا، وأن يلحقنا بصالح سلفنا المؤمنين، وأن يتوب علينا، وأن يتقبل منا الصيام والقيام، وأن يرزقنا السلامة من الفتن، وأن يرزقنا عقلا نعيش به ونعبد الله به ونحترس من الناس به، وأن يوفقنا لما يحب ويرضى. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد.